العادة جعفور، عندنا La Presse صفحة 19 sport، مكتوب la JSK change homme، حيدوسي à la barre، العنوان هكا. عيب خويا، مادامك ما ريتوش بعينيك حرام تظلم الراجل. en plus هو على الاقل مشى جهر نهار، اما ابكي عليه يخدم في مصالحه marché noir. شنو هو المهز؟ فاهمها بالغالط سعدي apparemment. شنو؟ راهو هو à la barre معناها خذا مقاليد جمعية اخرى معناها. صار مش معناها، سامحوني سامحوني. عنوان اخر، عنوان اخر، انقذ الوضعية بابا. انقذ. سليم بن جبله قال l'image de la Tunisie s'est nettement améliorée. صفحة هذا في La Presse économie صفحة الثالثه. صحيح تصوير تونس تحسنت، اما المشكلة اللي تصويره نص مش كاملة. شنو المهزلة؟ انه ممكن يفهم حاجه، علاش يقرا ال article بالفرنسي على الاقل بالعربي؟ حلو، مش نقد بربي كوكي ما عجبتكش؟ l'image la Tunisie s'est nettement améliorée. انا اش قلت له خويا بالعربي؟ قلت له صحيح تونس تحسن، تصوير تونس تحسن. اعطينا بالفرنسي، بالفرنسي، بالفرنسي. oui c'est vrai، la photo de la Tunisie est améliorée، mais la photo est demi. demi، demi فار.